Mes chéries، مرحبا بكم على ال chaîne YouTube نتاعي. ان شاء الله تكونوا بخير. حبيت نقول لكم، bon، vous avez remarqué اللي التصويره ماهيش كي العاده، على خاطر الكاميرا نتاعي بلعت، donc ما نعرفش شنو صار لها، لازم نلقى لها حل. ال bébé ما حابش يسكت، donc c'est pour ça que la présentation ماهيش كي العاده، mais en tout cas le contenu راهو كي العاده، وصورت بها الفيديو نتاع ال recette نتاع زقوقو. donc حبيت شديت فيها صحيح ال recette، على خاطر فما واحدة قاعدة تفرج فيا توا، بعثت لي قالت لي: امان امان، ال recette نتاعك ديما يخدموا معايا، donc ماذا بيا تحط لنا انت ال recette نتاعك. Donc bon، ماهيش recette، معناتها هي بيدها كيما الاخرين الكل، juste باش نعطيكم les conseils كي العادة باش vous réussissez votre عسيده. علاش عملت une présentation؟ على خاطر حبيت نسالكم: تعرفوا زقوقو منين؟ تعرفوا شكون جابوا، شكون جابوا لنا معناها لتونس؟ وعلاش مسمي في تونس؟ وعلاش مسمي بالمولد؟ عندي شوية des réponses، ما عنديش les réponses الكل، donc باش نقول لكم انا شنو نعرف. نعرف اللي في تونس بعد alors 1864، اذا كاني مانيش غالطه، وقت صارت مجاعة في تونس، وهذا صار juste après la révolution تاع علي بن غداهم. Donc صارت مجاعة في تونس، والعباد التوانسة donc ils ont découvert ال pin d'Alep. راهو ال pin d'Alep ماهوش الصنوبر، معناتها نوع نتاع صنوبر mais différent من الصنوبر. صنوبر اسمه pin d'Alep بالفرنسي، ما نعرفش اسمه بالعربي. Donc لقاو فيه des graines، و les graines هذوكم قعدوا يطوروا فيهم، يشوفوا كيفاش ياكلوهم. فما شكون يقول اللي علي بن غداهم مشي وقتها pour découvrir معناتها هذايا ال pin d'Alep اللي لقاوه الناس، ورحاه وكلاه مع عنده كعبة دقلة وشوية حاجات، قلت لكم وقتها مجاعة، donc كلاه هكاكا. العصيدة توا، العصيدة en général هي ماكلة berbère، d'origine berbère، و donc l'Afrique du Nord الكل يعملوا عصيدة. Donc هما استعملوا ال pin d'Alep، طوروها وحطوها في العصيدة. توا ال réponse اللي انا ما عنديش: علاش العصيدة تاع الزقوقو في تونس نعملوها في المولد؟ شنو علاقة العصيدة الزقوقو بالمولد؟ ما نعرفش، est-ce que على خاطرنا مستانسين نعملوا عصيدة ومن بعد ils ont découvert زقوقو، حطوه في عصيدة زقوقو في المولد؟ ما نعرفش. كان فما شكون عنده la réponse يكتب لنا. كان فما شكون عنده راي اخر والا une autre histoire والا يحب يحكي لنا حكاية اخرى على عصيدة زقوقو، je vous invite تخليو لنا commentaire. هكا هو، مش نطول عليكم برشا. نحب نقول لكم ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، ان شاء الله مولد مبروك علينا الكل. كل واحد يعمل يحتفل به بالطريقة نتاعو، وفما اللي ما يحتفلش به ويقول ما نحتفلوش. كل واحد كيما قلت، كيما ديما نقول لكم، كل واحد حر يعمل اللي يحب عليه. انا خليكم تفرجوا في ال recette، ان شاء الله تعجبكم، وراهي سهله، ما تخافوش منها. يعني انا قبل كنت خاف منها، كي تشوف قديش امي تخرج معون كي تعمل، ما نعرفش نتوما كيف يولي، وهي راهو ما فيها حتى شيء، ما تلزمهاش برشا معون. نوريكم كيفاش تعملها. نبوسكم. قبل ما نبداو ال recette نتاع اليوم، نحب نقول لكم راهو عندي ال recette نتاع العصيده البيضة هذيك، عصيدة بيضة متاع الفرينة، وعندي ال recette متاع عصيدة البوفريوة. نخلي لكم les liens في صندوق الوصف. تو نبداو مع بعضنا les ingrédients متاع عصيدة الزقوقو. هوني عندي 300 غرام سكر. السكر راهو حلوة باهية هكا، يظهر لي مش تسحقوش أكثر. 350 غرام فرينة، هذيا على 500 غرام زقوقو اللي هو انا شريته حاضر هكاكا، جبته معايا من تونس، وعليهم زوز ايترات ماء. في الاخر راني زدت 200 مليلتر ماء راهو في الاخر. Voilà، donc اول حاجة باش نبداو بها هنا، باش نحط هوني في الغبو باش نزرب في الوقت. En fait حطيت شوية من الماء متاعي وحطيت الزقوقو ورحيتهم. L'étape هذه راهي ماهيش لازمه جدا جدا اذا كان ما عندكمش رحايه. راهو اذا كان عندكم الوقت تنجموا تحلوها في الماء بيديكم وتخليوها ليلة كاملة في الفريجيدير، وهو احسن من خاطر نزرب باش نعمل الفيديو. Donc حطيت هذيك على جنب، وتوا باش نبدا نحل في الفرينة متاعي. الفرينة ما نحبوهاش تكعبر وما يلزمهاش تكعبر. Donc اشنو باش نعمل؟ باش ناخذ شوية من الماء متاعي. الماء الكل في الكل، كيما قلت لكم، خديت زوز لترات وزدتهم 200 مليلتر. Donc ديما قسموا بشوية بشويه، تحاولوا ما تستعملوش الماء الكل. Donc. هنايا كيف نحط الماء بشوية بشوية في الفرينة يخلي الفرينة ما تكعبرش. كان تصبوا الماء الكل فرد ضربه راهي باش تكعبر، وكان تحطوا الفرينة هي تلوحوها في وسط الماء راهي باش تقعد شده روحها. donc هذه يظهر لي احسن طريقه بالنسبة لي انا. Bien sûr كان عندكم mixeur تحبوا تحطوا كل شيء في ال mixeur وتمكسيو زاد راهو اسهل من ال mixeur نتاعكم، ريتو حتى فيه زقوقو. donc قلت اقعد اغسل ودرا شنو. وهذه هاكم ريتوها معناتها باهية الحكاية، وتنجموا تعملوها في الكريب ولا في أي حاجة أخرى. باهي تو باش نرجعوا لكزقوق متاعنا. احنا en fait حشنا كان بالماء، يعني القشرة كلها باش تتنحى متاع les graines متاع الزقوقو. donc احنا حشنا بالماء باش نقعدوا نصفيو فيه. هنايا انا باش نصفيه على برشا مرات على خاطر الصفية متاعي جيدة، هي مش ماهيش جيدة، اما مش كيما كان جا عندي غربال الشعر. كان عندكم غربال الشعر، نقولوا له غربال الشعر، هو اجود غربال، تهبط لكم directement الماء وانتم مرتاحين وتنحيو هذيك ال partie هذيك. وانا المرة هذيا المرة الاولانية بالكل كيف نحيته عاودت صبيت عليه شوية ماء وزدت رحيته وقلت هاكا نزيد ناخو شوية معناها فمش ما نزيد je sauve un peu de goût وكهو. voilà، ومن بعد هذاك تنحى. Donc هذاك كهو ما عادش باش نعمل بيه حتى شيء. هذاك توا باش نحيوه وباش نقعد نصفي في الماء. Donc الماء خذيت زوز كاسرونات هاكا من وحده لوحده. هذيك مثلا اللي صفيت بها توا باش نمشي نشللها باش نحي منها القاع هذاك الكل، وهي الاخرى نعاود نصبها في نفس الكاسرونه باش ما نهبطوش برشا معون. Donc صب وعاود صب في نفس الكاسرونه، وكل مرة شلل باش ما يقعدلكش برشا معون كيما تعملوا. باهي، هنايا الفرينه كان عملتوها بال mixeur راهو زايدة تعملوا l'étape هذيا، mais انا قلت ديما واحد على ميتي، راهو كل شيء تعملوه وتزيدوا تاخذوا احتياطاتكم على البارد قبل ما تحطوا حاجة على الغاز باش من بعد ما تكعبر لكمش. Donc وذاك من بعد كيف انا معناتها ثبتت اللي مفماش هكا كعابر فرينة، كملت صبيت الكل في الزقوقو، وهذا باش نحط نطيبو. انا l'étape هذيا ديما نعملها مع بنتي، بنتي مازالت صغرونة، mais bon ديما نحاول نحط لها معناتها حاجات هكايا في معناتها عاداتنا باش يقعدوا لها عادات وكهو. Voilà، donc هنايا نحضروا الصحافي الكل، نحضروا كل شيء قبل ما نبداو نشعلوا الغاز. لو كان شعلنا الغاز ça y est ما عادش نتحركوا من غاديكا. Donc حضروا صحافيكم، حضروا ال louche اللي باش تهزوا بها، حضروا اللي باش تسحقوه الكل. وتوا باش نقعدوا نحركوا في العصيده متاعنا، surtout كان بدات تسخن راهي باش تبدا الوطاني بالكل هو اللي باش يبدا يعقد اول واحد. Donc ديما حركوا حركوا. هذاك مدلك donc مستوي ماهيش مغرفه، مدلك باش يبدا plat في القاع متاع الكسرونه متاعنا. كي تبدا هكاكا بدات تشد روحها، و d'ailleurs هي بدات تبقبق شويه، راني انا هنا بدات تبقبق شويه، باش نجيو نحطو السكر. السكر راهو باش يردها كحلة، donc باش يزيد يبدلها لونها. وكان تشوفوها هكا على اليسار، ما تشوفوا فيها قاعدة تبقبق، هكا قاعدة تبقبق في ال partie اليسار. Voilà، اغزروا اللون كيفاش تبدل، magique. Donc هنايا نزيدو، donc نحلو السكر نتاعنا bien sûr مليح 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 باش ما يقعدلناش من بعد سكر، ونزيدو نطيبوها نحسوها بدات تشد روحها. هنايا انا باش نقف هنا، المهم تبقبق، هي كي بقبقت راهي c'est bon. كان تحبوها تشد روحها اكثر، مثلا تجي يابسة شويه، خاطر فما عباد يحبوها يابسه، هاتو نوريكم بعد كيفاش طلعت لي هذي، تزيدوا تطيبوها اكثر، sinon راهي هكايا باهيه. وما تنساش كي تحطوها في الكيسان نتاعكم ولا في الصحافي نتاعكم تخليو بلاصة الكريمة اللي باش نعملوها من بعد. Voilà، هذيا حبيت نوريه لكم كيفاش هي راهي هذيا، من بعد كي زادت بردت زادت يبست اكثر. Donc voilà، الكريمة malheureusement قصت بيا المصور هنا. راهو الكريمة ما نحط، معناتها احنا امي ما تحطش اعظم في الكريمة باش تقعد الكريمة بيضه. Donc تعملها هي حليب وسكر ونشاء وذولي كهو باش تقعد بيضه. نعرف برشا عباد يعملوها كيما crème pâtissière يحطوا فيها العظم، انتم احرار. Voilà، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو نتاع اليوم. ما تنساوش تخلوا لي thumbs up كان عجبتكم. كانكم اول مرة تفرجوا فيا، je vous invite à regarder le reste des vidéos et à vous abonner هكاكا تشوفوا d'autres recettes. ونبوسكم، وان شاء الله نشوفكم مرة جاية.